السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالجميع في قناة ايكوفيابل. اليوم غادي نكملو على لي كاركتيرستيك دو ديسبيرسيون، وكنا وصلنا دابا ليكار ابسولو موين. دونك اول حاجه خصنا ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو. Les dépenses mensuelles d'électricité en dirhams dans une petite et moyenne entreprise sont les suivants. Donc عندي لو كاركتير étudié في هذا لو كا هذا هو لا كونسوماسيون. كنشوف هاد الشركه هذه كل موا عندها شحال الكونسوماسيون كتوصل ليها. دونك انا اول حاجه مطلوب مني on doit calculer la consommation moyenne mensuelle d'électricité en dirhams. يعني خصني نحسب x bar يعني لا موين اريثميتيك. دونك باش نحسب انا لا موين اريثميتيك خصني نجمع لا توتال ديال لا كونسوماسيون ديفيزي سور 1. يعني غادي نجمع هاد لا كونسوماسيون هادو كاملين ديفيزي سور 12 غادي تعطيني 1400. دونك لا موين اريثميتيك ديالي هي 1400. من بعد مطلوب مني pour chaque mois calculer l'écart de la consommation par rapport à la moyenne. يعني on la notera EI XI moins X bar. l'écart ديالي ملي كيطلب مني كيقولوا لي حسب l'écart يعني l'abréviation ديالها ولا الرمز ديالها هي EI. دونك شنو كندير؟ كيخصني ندير XI moins X bar. يعني غادي نشد XI ديالي اللي هي مثلا 1200 غنقصها من لا موين اريثميتيك. لا موين اريثميتيك حسبتها لقيت 1400. دونك 1200 ناقص 1400 غتعطيني ناقص 200. 900 ناقص 1400 غتعطيني ناقص 500. 800 ناقص 1400 غتعطيني ناقص 600. هنا 1400 ناقص 1400 غتعطيني 0. دونك اللي غنلاحظ هو انايا بعض المرات غادي يخرجوا ليا دي شيفر اللي هما نيجاتيف، بعض المرات غيخرجوا ليا دي شيفر اللي هما بوزيتيف. دونك هذا ليكار د لا كونسوماسيون. من بعد احنا من بعد غادي نشوفوا كيفاش ما يمكنش نخدموا بهاد لي شيفر اللي هما نيجاتيف. شنو مطلوب منا؟ غيطلبوا مني باش نحسب ليكار ابسولو موين. اشنو كنعني بابسولو؟ ابسولو هي ديك القيمه المطلقه، يعني هاي اي شيفر عندي نيجاتيف غادي يكون غيخرج ليا بوزيتيف. يعني غناخذ القيمه المطلقه ديال هاد لي شيفر هادو غيبقاو كما هما، يعني غادي يوليو دي شيفر بوزيتيف. Donc هذا هو l'écart absolu moyen. هذا هو la différence ما بين l'écart de la consommation et l'écart absolu moyen. Voilà. Maintenant donc voilà. Donc هنايا l'écart absolu moyen le même بحال دابا في هذا لوكال الاولاني خرج ليا يعني كلهم غيخرجوا ليا دي شيفر اللي هما بوزيتيف. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون غادي نقول بلي la consommation d'électricité s'écarte au moyen de 600 par rapport à la moyenne. Donc l'interprétation اللي كنعطي كنقول بلي la consommation d'électricité s'écarte au moyen de 600 par rapport à la moyenne. Donc انا déjà هاد les caractéristiques ce sont des caractéristiques de dispersion. Donc كيفاش كتباعد لي شيفر بشحال كيتباعدوا عندي. Donc هاد la consommation هادي كتباعد عندي au moyen de 600 par rapport à la moyenne. Donc maintenant غادي نعطيو واحد لا ديفينيسيون. غنقولوا بلي l'écart absolu moyen est la moyenne arithmétique des valeurs absolues des écarts d'une série statistique à leur moyen arithmétique. وكنوطيوها EAM. هذه هي l'abréviation ديالها. دونك لا فورمول اللي غادي نطبق ولا غنخدم بها في ليكا عندي الا كان عندي اون سيري ديسكونتينيو لا فورمول اللي كنخدم بها كنخدم بالاكس اي توجور راه باينه اكس اي اللي كنخدم بها يعني سيغما اكس اي موان اكس بار. خصني تكون عندي يعني ابسولو يعني دي قيمه مطلقه ديفيزي سور ان. ملي كيكون عندي دون اون سيري كونتينيو يعني دي شيفر اللي كيكونوا انفيني كنخدم بالسونتر دو كلاس بحال هاد لوكا اللي غنشوفو دابا وكنضربها في ان اي وتوجور يعني موان اكس بار القيمه المطلقه ديفيزي سور ام. هادو كيتحفظوا خصني نبقى ديما عاقل عليهم وكنخدم بهم على حسب شمن كان عندي. Dans l'application, une enquête réalisée par la société X sur la répartition de ses clients en fonction de leur salaire a donné les résultats suivants. Donc, أول حاجة le caractère étudié ولا le variable ديال l'enquête هذا هو le salaire. NI l'effectif ديالي دونك هذه الXI. دونك أول حاجة ملي كيكون عندي أنا دي انترفال كنحتاج لي سونتر دو كلاس توجور غنحتاج باش نخدم بهم.
الان اي ديالي دونك غنحتاج باش نشد سونتر دو كلاس فوا الان اي دونك ان اي فوا سونتر دو كلاس مطلوب مني دابا نحسب الموين اريثميتيك لو سالير موين دونك غادي شنو غادي ندير التوتال ديال ان اي فوا سونتر دو كلاس ديفيزي سور ان اللي هي غتعطيني 1830 وغنقول في الانتربريتاسيون سي لو سالير موين دي كليون دو سيت سوسيتي. من بعد هاد سونتر دو كلاس مطلوب مني نحسب ليكار ابسولو موين. دونك كيفاش غادي نحسبها؟ غير خصني نخدم ب ان اي نحتاج هاد لا كولون هادي عندي هاد سيغما سونتر دو كلاس موان اكس بار. دونك عندي سونتر دو كلاس موان اكس بار يعني غنشد 500 ناقص اكس لا موين اريثميتيك. لا موين اريثميتيك هي 1830 دونك غنشد 500 ناقص 1830 غادي تعطيني 1330. بيان سور ما تعطينيش بلو موا لان عندي انايا ابسولو يعني عندي قيمه مطلقه. دونك هاد لي شيفر هادو غادي نشدهم وغادي نضربهم في الان اي وغادي نخدم بهم. فاش غنحتاج دابا انا هادي باش نحسب انا لي كار ابسولو موين غنشد لو توتال ديالو وغنديفيزيها سور ان يعني ها هي غادي نخدم بتوتال ديال ان اي فوا سيغما سونتر دو كلاس موين اريثميتيك ديفيزي سور 100 غتعطيني 989.4 وغادي نقول في الانتربريتاسيون لو سالير دي كليون سيكارت او موين بارابور ا لا موين دو 989.4. فوالا دونك هذا هو لو كور ديال اليوم. فوالا ا بيانتو. من بعد غادي نكملو مع لا فاريونس ليكار تيب و لو كوفيسيون دو فاريونس.